نعستي بهاد الطريقة فراك كتدمر نهارك ديال الغد ليه بلا ما تحس. ودابا غنعطيك ثلاثة النصائح اللي ضروري ديرهم، والثالثة هي اخطر نصيحة وخاصك ضروري تسمعها. اول حاجه، حبس الهاتف قبل 30 دقيقة قبل ما تنعس، حيت عقلك كيبقى في السوشيال ميديا وما كتنعسش مزيان. الا ما كملتيش حتى الاخر راه تفوتك اهم نصيحه. تاني حاجة وهي تكتب داكشي اللي درتي مزيان في هذا النهار، حيت ملي كتكتب ثلاثة د الحوايج درتيهم مزيان في النهار ديالك كتحس براسك بلي تقدمتي وما بقيتيش كتضيع الوقت ديالك. ولكن دابا الحاجة اللي مهمة هي اللي 90% ديال الناس ما كيديروهاش، وهي تخطط الغد ليه قبل ما تنعس. ملي تفيق خاصك تكتب شنو غدير في داك النهار، ماشي غير تضيع الوقت ديالك في الخوا الخاوي، حيت ال plan هو اهم حاجه، حيت الا فقتي بلا بيه فراه عارف بلي داك النهار ما غدير فيه والو. الا درتي غير هاد ثلاثة النصائح فراه حياتك غتبدا تبدل شوية بشوية وغادي يبانو ليك النتائج يوم بعد يوم وشوية بشوية كيتزادوا. ما تنساش الا غادي تبدا اليوم كتب ليا في ال comment بديت، ودير like باش نزيد نوريك الحوايج اللي الا عرفتيهم غتزيد تبدل من حياتك كامله.